حمزة محمد سيف شاب من أسرة بسيطة جدا بمحافظة الشرقية، وتحديدا من قرية أبو حاكم التابعة لمدينة الزقازيق. هو بيدرس بيزنس في معهد العبور، وقرر إنه يبقى مربي للدواجن بعد اكتسابه لخبرات كبيرة في صناعة الدواجن من العمل في عنبر بيمتلكه عمه في محافظة الإسماعيلية، وطاقته 80,000 طائر. حمزة محمد سيف شاب بيفرح، وبأقل إمكانيات نجح في تصنيع بطارية دواجن تسمين في بيته من حديد خردة اشتراه بالكيلوغرام، ووصل بطاقة البطارية ل 500 طائر، وبقى بيتابعها 24 ساعة، ونجح في الوصول بنسبة النافع ل1% والسردة 1%، وقلل من هدر الأعلاف بصورة كبيرة في الدورات، وصمم تهوية محترمة للدواجن بخلايا التبريد، وكل يوم يضلم البطارية عشان الفراخ تهدى وتحقق تحويل غذائي محترم، فحقق هامش ربح في الدورات اللي بينتجها يعدي 30,000 جنيه في الدورة الواحدة. قصته حلوة وبجد يستاهل الزيارة. النهاردة في أقل من سنة بقى العنبر بتاعك والبطارية بتاعتك والفراخ بتاعتك والعلف بتاعك، كل حاجة، صح كده؟ كل حاجة بقت بتاعتي. شاطر. في خلال سنة بدأت إن أنا زي ما قلت لحضرتك اشتغلت في الأول في 80 فرخ، وبعد كده مع الوقت بدأت إن أنا آخد الفلوس وأطورها ب 80 فرخ، لأن رأس المال بتاع الفراخ ممكن تشتغل من جنيه وممكن تشتغل بمليون جنيه، فأنت وفلوسك. ليه قررت إنك تشتغل لوحدك؟ ليه ما كملتش مع حد، دخلت شراكة مع حد في عنابر بره؟ لا، ليه عملت أوضة في بيتك وحولتها عنبر فراخ ببطاريات؟ ما هو في البدايه لان ما كانش معايا راس مال، لان زي ما اشتغلت كنت تقريبا في ثالثه ثانوي. بس معاك خبره كبيره. 3 سنين بس. برضو البطاريات تختلف تماما عن التربيه الارضي. يعني البطاريه بيتعمل لها 1000 حساب بالنسبه عن للتهويه، التربيه الارضي المفتوحه. بالظبط، صح كده؟ التهويه بتاعتها بتبقى اعلى، تهويه اعلى. بالنسبه للادويه بتبقى اقل جدا، لان هو مش مختلط بالسبله الموجوده للفرخ، بتبقى اوفر ليك من حيث الادويه، وبتبقى اوفر ليك من حيث المكان، وصحته افضل. لانه مش مرتبط بالسبله، لان ما فيهاش امراض، والفرخ زي ما حضرتك شايف بيبقى منور وشكله كويس، وفرخ بعيدا تماما عن السبله والنشاره والحاجات دي. عملت البطاريه دي ازاي؟ يعني هل انت اللي اديتها التصور لوالدك، ولا والدك كحداد وراجل بتاع لحام فني فاهم فقال لك احلم وانا هنفذ لك اللي انت عايزه؟ لا، انا استوحيت الفكره ان هو في حاجه اسمها بطاريه بتبقى افضل وبتبعد الفرخ عن السبل، فاتجهت ان انا بدات اشوف الصور على النت بقى فتره كبيره، اخذ مني فتره كبيره عشان اعمل حاجه زي دي. شفت الصور وبعد كده بقى وريت الصور لوالدي، فقال لي ان الموضوع سهل ومش مكلف، وهات انا الحاجه وانا هعملها لك. رحت جبت من عند الحداد الحديد والحاجه. هو البطاريه لو انت جبتها جاهزه تدخل لها في 60-70 الف تقريبا، صح كده؟ انت عملت ده كله بكام؟ بالنسبه للبطاريه كلها كلفتني مش هتجيب 16,000 جنيه. 16,000 جنيه جدع في كلها، يعني بكل اجزائها. انا معاك سنه كامله شغاله ما قالتش لا ولا اي حاجه، بل بالعكس ده حديدها اقوى من الحديد التاني، لان ده حديد عموله. انت قلت لي جمله عجبتني، قلت لي التجار بيجوا هنا يتخانقوا مع بعض على الفرخه بتاعتي. ليه؟ دي حقيقه، لان الفرخ هنا طبعا زي ما حضرتك عارف مفيش ادويه كتير، هو بس حاجات بسيطه اللي هي بتمشي الدوره، وبعتمد كله على العسل والخميره. ده جزء، والجزء الثاني لان الفرخ بيبقى شكله كويس وحجمه ومعدل تحويله كويس، الفرخ بيبقى بصحه كويسه، فهو بيجي بيعجب بالفرخ، فتلاقيه كل شويه ان هو بيرن عليه، انت طلعت دورتك ولا لسه؟ وهكذا. خلي بال حضراتكم، حمزة محمد سيف بيعمل 9 دورات في السنه الواحده من الانتاج الداجني، وكل ربح يحققه كان بيكبر بيه شغله ويشتري مدخلات التربيه كاش مش بالاجل، يعني الكتكوت والعلف والادويه، ودي معلومه لازم ناكدها، الكاش يضمن هامش الربح للمربي. الفلوس اللي بتطلع دي ساعدتك في مصاريفك في الدراسه؟ ساعدتك في حياتك؟ تمام. احكي لي. بالنسبه للفلوس هي بقسمها لشقين، يعني هو الشق الاولاني اللي هو بتاع الدراسه وبتاع مصاريفي الشخصيه، يعني طبعا الجزء الثاني من الفلوس اللي هو اغلبيته بتروح للفراخ، لان انا ببدا اطور، مثلا بدل ما كان عندي 250 بقى عندي 500 وهكذا. انت جبت فلوس منين عشان تعمل العنبر ده من البدايه؟ انا في البدايه زي ما قلت لحضرتك كنت شغال في العاشر من رمضان، مسكت مبلغ من الفلوس عملت بيه جزء من البطاريه اللي هي كانت الصغيره. وبالنسبه للفلوس اللي انا اشتغلت فيها استلفت من خالتي تقريبا 4000 جنيه ودفعت نص العلف، وبعد كده بدات بقى ان انا اشتغل، وبدات بقى امسك فلوس وارجع عليها الفلوس وارجع اخدها تاني، عشان ما انا بكبر كل شويه. خلاص بقى احنا النهارده مش هنستلف تاني. لا خلاص، تبوس ايديها وتقول لها متشكرين يا حاج، صح كده؟ لا من اول ما بتستلم الكتكوت لغايه لما بتطلع فرخه النهارده دي وزنها دي 26-27 يوم. 26 يوم صح كده؟ فاضل لك 7-8 ايام وتطلع. اسبوع 8 ايام. قول لي الدوره بتمشي ازاي؟
ونسبة النفوع عندك كام؟ نسبة النفوع يعني لا تتخطى 1% أو 2% بالكتير يعني. أول ما بتستلم تمام. كتكوتك بتعمل إيه؟ الكتكوت طبعا باخده في أول أسبوع، ده بيبقى فترة تحضير. بحضن في دورين من البطارية، بحط طبعا شبك تحضير في الأول لمدة أسبوع. بحضن الفرخ طبعا زي ما حضرتك عارف بيبقى ليه حرارة معينة، وطبعا المكان بيبقى مقفول شويه، مش نفس التهويه ديت لان هو بيبقى عمره صغير ويحتاج حراره عاليه. ومع الوقت بقى طبعا احنا دلوقتي قلبنا جامد شويه ان احنا فاتحين وبتاع، لان خلاص 26 27 يعني. يوم، فهو الفرخ طبعا مريش، فما فيش اي حاجه، ما يبردش مننا. بعد كده طبعا ببدا اوزع الفراخ على 4 ادوار، اقسم ال4 ادوار. بتدي مضاد حيوي امتى؟ هو بس اول يومين. علشان لو ايه؟ لو حصل ايه؟ عشان خاطر لو الكتكوت اصلا جاي من المعمل فيه حاجه او فيه هزه بسيطه. لو ما فيهوش حاجه، لو ما فيهوش حاجه لا خلاص ما فيش اي حاجه. اوفر صح ولا لا؟ وبعدين وبنفس الوقت برضه يبقى صحه للمواطن. حتى انا الادويه بتاعتي بسيطه وقليله جدا يعني. تستخدم حاجات طبيعيه يعني توم في الميه، مش عارف ايه الحاجات اللي هي ترفع المناعه. في بقى ممكن نستعمل حاجات مع العلف، بنحط عليه بعض الحاجات يعني زي نظام خميره، وفي نفس الوقت بالنسبه للميه بنحط خميره وعسل لمده تقريبا نص الدوره اصلا بتبقى خميره وعسل. انت راجل بتدرس بيزنس، يعني عندك قدره على اداره العمل بتاعك، فاهم يعني ايه بيزنس، فاهم قيمه الفلوس، صح ولا لا؟ صح بالظبط كده. خطتك ايه؟ الخطه اللي جايه باذن الله ان انا طبعا اخرج من المكان، لان المكان صغير وضيق، ومحتاج طبعا ان انا اكبر وابدا بقى ان انا اربي باعداد كبيره تانية، وفي نفس الوقت الفلوس اللي تيجي استثمرها في حاجه تانية، مش اصرفها واضيعها. لو حد جالك شراكه هتوافق ولا لا؟ اكيد طبعا اكيد. لو ربنا تالتنا الشراكه هتنجح باذن الله. يعني ما نطمعش في بعض، الشراكه تالتنا نقعد كده انت تكسب وانا اكسب. هي الشراكه دي امانه قبل اي حاجه اصلا يعني. صحيح. اي حاجه او اي شغلان ده بتبقى امانه بينك وبين ربنا قبل الشخص اللي قدامك يعني. بس عندك القدره انك تطور عنبر مثلا 10000 ولا 20000. دي حقيقه. انا اصلا يعني لما كنت شغال مع عمي كان تقريبا بنبقى احنا مسؤولين عن 10000 في العنبر، كل شخص يبقى مسؤول عن 10000 بتوعه، فده كان ارض كمان. لكن البطاريات طبعا بقى نظام حديث وبقى الموضوع سهل جدا وبسيط يعني، انت يكاد ما بتعملش حاجه. حمزه محمد سيف نموذج لشباب كتير في صناعه الدواجن بيعافروا عشان ينجحوا، وعشان كده لازم نساند صغار مربي الدواجن وندعمهم، لانهم اساس تحقيق الامن الغذائي من اللحوم البيضاء.